السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم فيديو جديد ووصفة جديدة البنات، تحلية ولا أروع منها، تحلية بالكراميل. نقولوا بسم الله ونصلوا على رسول الله. البنات اللي مازال ما ابوناوش ابونيو، الاشتراك وال like فضلا وليس امرا، ال partage حبيباتي. ونقولوا هيا مباشرة الى مقادير الوصفة. هنا حبيباتي كيما راكم تشوفوا، هنا عندي نص لتر حليب، هنا عندي السكر. السكر تقدري ديري 2 مغارف حتى 3 مغارف حسب الحلاوة اللي تحبيها. المقادير المضبوطة هما 3 مغارف، لا حبيتي تنقصي مغرف نقصي مغرف. هنا ندير la maïzena حبيبتي، ندير 3 مغارف يكونوا معمرين. نخلط كلش بارد في بارد كما راكم تشوفوا باش ما تتكعبرناش هذيك المايزينا، لازم نخلطها باش تذوب، sinon تحبط لنا في الكسرونه تتكعبر. هكذا حبيبتي نروح نحطها فوق النار ومع التحرك bien sûr حتى تبدا تتقل الكريمة. كيما راكم تشوفوا هنا راهي بدات تتقلي هكذا خياتي. نحيها من فوق الفرن bien sûr، وباش نعرفوا بلي خلاص كريمة تاعنا واجدة لازم نشوفوا الفقاعات. دوك نشوفوا كيف كيف راهي تتنبل هكذا حبيباتي. هنا نعرفوا بلي خلاص الكريمة تاعنا واجدة. ما تنحوهاش liquide وما تخلوهاش تاني حتى تعقد كامل تجينا حجره هكذا. دوكا نفرغها في récipient نغطيها. هنا مازال نسيت ما درتش البنات la margarine، رحت غطيتها قبل. هي لا لا، دوك نحي لها الغطاء، نحي لها البلاستيك، ندير مغرفه la margarine، نخلط. هاد العملية تقدري ديريها داخل الكاسرونه من بعد ما طفيتي الكريمة تاعك. انا نسيت ما درتهاش، درتها هنا كيف كيف. نخلط كامل حتى يندمجوا لي المكونات. نعاود نغطيها بكيس بلاستيكي، لازم نمس هذيك الكريمة باش ما تربيليش هذيك الطبقة. نخليها في ال congélateur 2 سوايع ولا في فريجيدير واحد 4 سوايع حتى تبرد complètement. هنا نزيد لها 3 مغارف la chantilly هكذا، ما نزيدو ni حليب ni والو. ب la chantilly هذه تطلع الكريمة تاعنا تولي خفيفة خفيفة ما نحكيش، وبنتها عظيمة حبيباتي. هكذا نستمر في التخلاط بال batteur حتى يتضاعف ال volume تاع الكريمة هكذا وتولي خفيفة كما راكم تشوفوا، راهي بدات تبان. وهنا تاني نزيد لها مغرفه صغيرة تاع la margarine. هذا هو السر تاع البنه تاع الكريمة تاعنا، تعطي لها بنه عظيمة عظيمة. درنا مغرف مع الاول، دوكا درنا مغرف صغير ولا نص مغرف عادي، ونكملوا في التخلاط كيما راكم تشوفوا. هاي تحصلت على كريمة ولا اروع. voilà نحيهم كامل هذه ب la spatule bien sûr. هنايا واش ندير؟ نقول لكم الكريمة هذه تصلح بزاف عفايس، تحشي بها la brioche، تحشي بها les tartes، نديرو بها التحليات هكذا حبيباتي. دوك عندي هاد العلب هادو ولا les verrines ولا الشي اللي عندك في الدار. هنا عندي شوية غاتو مرحي بسكوي، يعني درت مغرف مغرف، ودوك نفرغ شوية من هذيك الكريمة هكذا. كيما تقدري تاني تسبقي الكريمة وديري الكاطو في الوسط. كيما هي البنات حنا درنا الوصفة هذه درناها اقتصادية، وكيما تقدري هنايا فوق هذه الطبقة تاع الكريمة تقطعي banane، تقطعي فريزه هكذا، ونديرو تاني واحد المغرف تاني من هذاك البسكوي. كيما تقدري تاني ديري كاوكاو حبيباتي هكذا. كي قلت لكم درناها اقتصادية، درنا غير البسكوي. وهنا ندير شوية تاع الكراميل كيما راكم تشوفوا، الجود في الموجود حبيباتي. وماشي شرط كراميل، تقدري ديري des courgettes الشي اللي عندك، عندك des courgettes تاع تشينا ولا تاع القارص ولا كراميل ولا واش عندك ديريه. كيما قلت لكم حتى les fruits عفوا نديروهم. هكذا خياتي، خطوط عشوائيه bien sûr، ما فيها والو. دوك هنا نديرهم في الطرف هكذا، وعندي l'arôme تاع pâte arôme تاع القارص، ندير شوية في هذاك نفس الكريمه، نبدلو غير الذوق. الطبقة التحتانيه درناها vanille وهذه نديروها citron. كيما تقدري ديري تاني pâte arôme تاع شوكولا، تقدري ديري pâte arôme تاع banane، الحاجة اللي تحبي ديريها ديريها. هكذا نزيد ندير الطبقة الثانيه، وكي نديروها بال banane يا البنات ونحشوها بال banane والفريزه تاني تعطينا نتيجة هبال هبال هبال. هذه درناها اقتصادية برك كيما راكم تشوفوا. نواسي كامل هكذايا بالمغرف، نزيد نعمر العلبة الثانية كيما راكم تشوفوا. هكذا خدمة سهلة خفيفة وبنتها بنينه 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 بزاف بزاف. دوكا هكا ب la spatule نروح نسقم كامل سطح العلبه، نمسحها هكذا، voilà، نعطي لها وجه شباب كيما راكم تشوفوا حبيباتي. هكذا voilà. دوكا والتزيين يولي لك اللي كنتي كيما حبيتي زينيها. هذا شوفوا البنات، والله العظيم غير ولا اروع. الطبقة التحتانيه vanille والفوقانيه قارص، ودرت خطوط هكا بالكراميل، ولا لا عندك شوكولا ديري بشوكولا، الجود في الموجود حبيباتي. وفي الاطراف نديرو شوية كاوكاو محمص ومرحي اللي يعطي لنا بنه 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 خطيرة خطيره. ونقدروا نديروا les fruits confits، نقدروا نديروا les cerises confites، نقدروا نديروا حبه fraise، les tranches تاع banane، الجود في الوجود. هكذا المهم الصح كامل في البنه والديكور يوليكم ليكم. هكذا حبيبتي نعمل لكم شوية بالمغرف تشوفوا. voilà حبيبتي، القوام كريمي والبنه هبال في هبال. هكذا خياتي جربوا الوصفه، ما تنسوناش بال partage فضلا وليس امرا. حبيبه قلبي، نتلاقوا في ساعة الخير، هناك المزيد ان شاء الله.